وين؟ هني؟ غلط. ما كاهي. حلو؟ يلا. وين؟ غلط. كاهي. شوف. وين؟ هني. غلط. كاهي. زين تبي فيهم؟ شلون هاك شوف. زين وين الحين اي واحدة؟ هاك. اي واحدة؟ هني. غلط. كاهي. شوف. كاهي. ركز. كاهي. حلو؟ هذه ما فيها شيء. صح؟ هذه هني هاك. هني. ها؟ هني. غلط هاك. كاهي. هني انا شفتها والله. زين هاك. شوفهم ثنتينهم. صح؟ هاك. وين؟ هذا. غلط. ولا واحدة موجودة. لا صدق ربك هذا. شلون صدق هي موجودة؟ تأكد موجودة صح؟ جيسها. صح؟ ها. وين هي؟ غلط كاهي. ماكو احد. وربك يبا هاك انت حطها حط. تأكد اول شيء هني في شيء ولا لا؟ ما في صح؟ يلا حط. تأكد شوفها. تأكد مرة ثانية. عندك حطها هني. شوف. هاتك.